منو يا زلمه؟ استنى انت وياه، بعدين انت صرت كد البغل، هذا مفجوع عارفينك وقفتش، شو اسوي لك؟ استنى للصبح لتعمل لك فطور. كف امبارح كتبتني في سطح تشخيرك. بغل نايم جنبي. انت اللي شنو من امبارح؟ الله يسعد صباحكم يما. صباح الخير. الله يرضى عليك. صباح الورد. يلا ناكل؟ بالذوق يا عم يلا. يلا بسم الله. اما الاكل اللي عملته امبارح جد بتتحملش مزح. 100 مرة قلت لك تحكيش وانت بتاكل، كل اللي بتمك وبعدين احكي. متأكدة انك امي يما؟ ولا لك كنتوني باب الجامعة قاعد احكي لي بزعلش يعني. خلاص ولا استحي. شو بس اللي مغلوب هي؟ ساعة بتشهي هيك. يعني لك شهرين تخوت علي يا خالد. شو بتفضح؟ شو في؟ مالك انت وياه؟ ابنك بده يشتغل كال. ما فيش شغل، في جامعة يما. احكي له. مش كنت موافق اشتغل معك، شو اللي تغير؟ ابوك قال ما فيش شغل، في جامعة وبتتخرج، خلص. انا بدي اشتغل. سامي مش وقتك على الصبح، اهدى. عف عنا يلا. حل عن سماينا انت نص بدنا نعرف ناكل. يا فتاح يا عليم، هاي اكيد بنتك، كل ما شمتنا كلنا بطن بتشم ريحه وبتهجم ترباتك. اخرس ولا افتح لاختك الباب. هلا بام خالد. هلا بالغالي يا فتاح يا عليم. ما تحكي سر ولا حاجة. إذا حد سألك قول بعرفش. ليش دايما بدك تهرب؟
تهمني، بس دقيقة وجاي ما راح يصير إشي. والحق إن بحث المضل أصابه. ويها ويا شيخ محمود يا خيمتنا، ويها ويا خالد يا قاعد فيها، ويها ويا سامي يا شمعتنا، ويها وما عاش اللي يطفيها. زلمة كله كم من شهر انحبسهم، عاملين لي فيها بطل قومي. يا زلمة خلص سلك. شفت انت زف واستقبال واسلحة وطقطقة وملتمين، الله اكبر عاشور. هذا كيف لو انحبس سنتين. يا زلمة خلص اسكت يا زلمة، خليها انهي الموضوع. الو الو ولك يا غبي، ليش تاخذ عمر معك؟ روح حكي لي يجي. وانت ليش تحكي له وين رايح اساسا؟ بقدرش. انتوا لسه مع بعض؟ في شيء؟ تمام بحكي لك بس اوصل. طب روح نقلع يلا. في شيء؟ يا ريت. الحمد لله على السلامة. الله يسلمك. اشتقت لك. وأنا. شو آخر الأخبار؟ سامي خلص بكفي، اهدى وروق، بطل تنحبس. بتعرفي إنه هالكلام بيستفزني؟ أنا آسفة سامي، بس أنا بدي أعيش معك حياة حلوة. بديش حياة كلها خوف وحبس وملاحقة، بديش هاي الحياة. ولازم تفهمي إنه طريقنا طويلة. حياتنا مش عادية، لازم كلنا نتحمل. سامي مش مجبورين على هيك إشي إحنا. بلا مجبورين. كيف بدك إيانا نعيش حياة عادية في ظروف مش عادية؟ كل يوم في شهيد وأسير واقتحامات وهدم بيوت. كل فلسطيني معرض لإشي من هذا النوع. سامي عن جد بكفي. إذا صارت تقدريش على هذا الطريق تكمليش معي. هيك بدنا؟ بحكي لك إنه إذا بتقدريش تكوني جنبي وتسنديني ما هتكملي. حرام تضيع عمرك مع واحد رد سجون. لا بتقدر تغير وتبدل انت، اوكي بتقدرش تغير وضع البلد، بس اتليست تغير وضعك انت سامي. صار انا البلد والبلد انا. ما اقدرش اوعدك، الموضوع مش بايدي. يعني هم هيك من الباب للطاقة بيعتقلوك؟ شوف تهورك. شوي هسه بحكي معك. ماشي. اجت امي. مرحبا يما يا حبيبي، ألف الحمد لله على الله سلامتك يسلمك يا حبيبي، يرضى عليك حبيبي يما. يرضى عليك حبيبي يما، الحمد لله على سلامتك. الله يسلمك. عدت يما يا حبيبي. الحمد لله مركت. هسا شو بدك تعمل انت؟ شو بدك تسوي في الجامعة؟ يما كلهم 7 اشهر انحبستم، ما تخيلش شيء يتغير يعني. طيب يما عشان تلحق الجامعة والفصل يا حبيبي، بكرة برضاي عليك روح على الجامعة، الله يسعدك يا حبيبي. مش عارف والله، بحس لازم ارتاح شوي والله. طيب يا حبيبي الله يسعدك، إلهي ويخلي لي إياك وما يحرمني من وجهك يا أمي يا حبيبي. الله يرضى عليك يما يا حبيبي.
بكرة ارتاح وبعد بكرة إن شاء الله بإذن الله بتروح يما على الجامعة. ان شاء الله حبيبتي. عمل لك إشي يا حبيبي؟ بدك تاكل إشي؟ لا ما كله تمام، هو يمكن الشباب بيجوا كمان شوي ياخذوني. وين يا حبيبي؟ يا هم 7 أشهر الزنازين طلعوا روحي. طيب خلنا نشوف الدنيا. بدكم تروحوا بنصاص هالليالي؟ بدنا نطش يما نشوف لنا شغله. ماشي ماشي يا حبيبي، الله يساعدك يا روحي حبيبي. الله يسلمك. إذا بدك أي إشي يما بتميل علي. تمام يا حبيبتي ولا وقبل ما تنزل تطلع مع أصحابك مر عشان أعطيك مصاري. الله يرضى عليك. ولا يهمك. كيفنا اليوم؟ زمان عنك او بالاحرى زمان عن كرفك. طب روك مش رايك لك هالكيف، يعني جد مش وقتك. هاي متطور الامور معك. كل اشي مخربط، كل اشي مش مفهوم. بطلت اعرف المنيح من العاطل ولا الخير من الشر. كل ثانية بنصدم في اشي، امي من جهة واصحابي من جهة، الزفت خالد من جهة. طول بالك، كأبتني يا زلمة. لو بعرف ما جيت. حكيت لك تيجي؟ لا خلص، ينفعش اروح هسه. صرت متورط معك في الموضوع. بس بدي انصحك نصيحة. بلش فكك بالامور بالشكل الصحيح وبلش شغلة. حطش كل اشي مرة واحدة على راسك لانه بنفجر. وانا بعرفك قدها. كأنه بلشنا نحكي فيزياء؟ مليون مرة سامي حكيت لك عشان تريح حالك وتريحني أنا كمان. أنا تعبت، بطلت قادر أتحمل هبلك واندفاعك وعبطك. شوف شو صار في خالد أخوك. شو جاب سيرة خالد هسه؟ فكرة خالد جد زي ما الناس بتحكي؟ يجوز يجوز لا. تتكلم صوت الكلب. ليش فتحت الطابة؟ هيك بدي شيء تلعب. انت ليه؟ دخلت. إذا حد سألك قول بعرفش. أنا بدي مشكلة مش قادرين نوصل له. حكى انه راح يكون في معهد داخلي لمدة سنة وممنوع يتواصل مع اي حدا، وكان يوصيني كأنه راح يموت او روحه ما يرجع. عشان هيك لازم تتعامل مع الأمر الواقع بالطريقة الصح. تشغلش حالك في إشي أنت مش عارف شو هو. لما تتأكد منه لكل حادث حديث. خلينا موضوع تاني. كيفها سارة؟ تتدخلش. ولا حبيبي أنت بمشاعر. مشاعر هي حماتك اوكي؟ اصلا انا وياها راح نفركش، هي بواد وانا بواد. حلوة الأغنية هاي. تعرف إنه تميم البرغوثي سرق الفكرة؟ لا كيف عاد؟ أم كلثوم شو غنت؟ صلحت بيك أيامي سمحت بيك الزمن. تميم شو حكى؟ لعينيك سامحت هذا الزمان وكنت عليه طويل العتب. أيا يا سمين التي من حلب. ما نقدرش نعتبرها سرقة. ممكن. يلا باي. صالحت بيك أيامي سامحت بيك الزمن نستني بيك آلامي ونسيت معك الشجن.
الو معمر اسمعي، اجاني سفريه طارئه فلازم اطلع هلا، رح امر عليك على البيت شوي بس جهزي لي الشنطه الله يسعدك. الساعه 10 طيارتي. من وين طلعت هالقصة؟ وقت سفر هلا ابراهيم؟ ما هو مش بايدي، ما انت بتعرفي كيف الشغل بتحتم علي، يعني لازم اطلع وخلص مضطر، مربوط ما بقدر. والله ماني عارفة شو احكي لك. شو رايك تيجي معي بالمره؟ ما انت بتقول رايح لشغل، شو بدي اروح اعمل معك؟ خلص الله يسهل طريقك. هلا بحضر لك الشنطة. يلا تمام تمام هيني جاي، يلا باي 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 باي. جد الموضوع زاد عن حده يا ربي. لحظة ألو. بس منى صوتك مش على بعضه. هلا سوسن. المهم لساتنا على موعدنا. يلا شوي بدي ساعة أجهز حالي بلاقيكوا هناك. يلا تمام مش تتأخري. يلا باي باي. اوكي يلا باي باي بنشوفك باي. وين يا حلوة؟ قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق. من وين طلعت أنت؟ تعال. دبور بشرفك اتركني بحالي. خفيش تعالي، مش رح ناكلك احنا. تعال اطلع تخافش، بدي ابسطك انا. تعال. بدنا نشوف. احنا زلمة جد الجد، جبل عالي نهدو هد هلا. شايب عليك لما صاحبك يرن عليك بتطنش؟ رد علي، ما بلكي بدي اياك بإشي ضروري. دبور خلص. لا يا مهند لا، انا اللي كنت مفكرك صاحبي واخوي. شو وقتيش راجع على الشغل؟ أي شغل يا دبور هذا؟ أي شغل؟ دبور أنا بقدرش أكمل بهي الطريق، بينفعش أكمل. بعدين أنت خدعتني، حكيت لي هي شركة لها علاقة بالإحصاء والمبيعات وبطيخ ومش عارف شو. حكيت ليش بدنا نشتغل مع اليهود. مزبوط، هاي شركة مبيعات. أول إشي بتتعلمه تبيع أصحابك. لا جد مهند، شوف هاي البلد فيش فيها لا مستقبل ولا أمل. كل البلد واقف معهم، فيش ولا حدا واقف معنا. احنا دورنا نحمي هالشعب والناس. ده أشرك من شعارات الفرطة والهبل اللي ماشيين عليه. في الأخير انتوا الضحية. بس في شاب صاحبي ملوش علاقة بإشي مات بسببي أنا. لو انت ما اشتغلت معنا كان مات بدل الشاب 10. يوم انت هلا جاي تقنعني انه هدفك تنقذ ال10؟ يا حنون. اوف كورس يا بيبي، طبعا يا عمري، هذا هدفي وهدف معلمي. بدي اقول لك شغله، ولاد عمنا هبايل يا اخي، قسما بالله هبايل، وبعرض امي هبايل. احنا بناخذ منهم مصاري مقابل اشي تافه. بعدين عبلاطه ده كلك، لو انا وانت ما اشتغلنا معهم طوزين 3 في 1000 واحد يشتغلوا معهم شغلك.
فخلص اهدى وظبط امورك وروح ارجع مهند الجيفر اللي بعرفه. هاي سيجارة مرتبة بتستاهل راسك. بعدين هاليومين عامل عندي حفلة في الفيلا وعازمك. ها شي مرتب، منطق ولا مش منطق؟ منطق ولا مش منطق؟ منطق منطق. بسيطة يا كلب، كنت عارف انك قاعد تتمنطق.